سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشان علي بيتسا بابزر لخمو سلامكم بزحترف في بدلي انكو عدما نافشان علي بسلام مزاخم نيلو معنتي فيديوز خوين كعاني كم تلمر إلتاوي شرفي بزقلي معداقا ويكعا بحوارا كندين هون زبل حاويرنا كرينا سكع فيديو فتساما نختكتاتلو بآخرة يعدم نشان علي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شار اناقوركم نختبرتها تعني بتحتنا يلا ولايك شير نتقول لي كابل بينا مسكن قيا لما عنتي الرئيس 4 ويكعا فبراير حدا زرزر هاجرات كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند ستيرلينج كويت يونايتد عرب إمارات درهم سعود عرب ريال عمان ريال جوردان بحرين إسرائيل شكل وزت زبالنا الرئيس سناي تانيحيت سناي مكتتال كابناي تمالي لو معنتي نشتن شارفي وسخاري نانهو بمجمرة أنريو ناي أمريكا دولار يتخول ناي أمريكا دولار بنا إثيوبيا نقد بانكي 251 قرشن ناتوي 62 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن 162 قرشن يمزلو دولار بناي وغاغن بانكي 253 قرشن ناتوي 4 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 15 شحن 340 يمزلو مالتيو دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 209 قرشن ناتوي 32 سنتيمن كشرف كلو 100 دولار 19 شحن 32 قرشن يمزلو مالتيو قتيلنا نريو يورو يكون يورو بنا إثيوبيا نقد بانكي 276 قرشن ناتوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 شحن 651 قرشن يمزلو يورو بناي وغاغن بانكي 283 قرشن ناتوي 32 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 18 شحن 332 قرشن يمزلو مالتيو يورو بنا إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 325 قرشن ناتوي 55 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 22 شحن 555 قرشن يمزلو مالتيو قاتلنا نريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بنا إثيوبيا نقد بانكي 284 قرشن ناتوي 96 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 18 شحن 496 قرشن يمزلو ناي سويس فرانك بناي وغاغن بانكي 299 قرشن ناتوي 31 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 19 شحن 931 قرشن يمزلو مالتيو ناي سويسرلاند فرانك بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 346 قرشن ناتوي 25 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويسرلاند فرانك 24 شحن 625 قرشن يمزلو مالتيو قتيلنا نريو ناي كندا دولار يكون ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 107 قرشن ناتوي 55 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10 شحن 755 قرشن يمزلو كندا دولار بناي وغاغن بانكي 113 قرشن ناتوي 30 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 11 شحن 330 يمزلو كندا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 239 قرشن ناتوي 74 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 13 شحن 947 قرشن يمزلو مالتيو قاتلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 98 قرشن ناتوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9 شحن 807 قرشن يمزلو ناي أستراليا دولار بناي وغاغن بانكي 206 قرشن ناتوي 95 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 10 شحن 695 قرشن يمزلو مالتيو ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحوالا 232 قرشن ناتوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 13 شحن 351 قرشن يمزلو مالتيو قاتلنا نريو ناي تشاينا يوهان يكون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 21 قرشن ناتوي
50 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 150 يمزألو ناي تشاينا يوهان بناي وقاقن بانكي ناي تشاينا يوهان بناي إنات بانكي 24 قرش النادوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 435 قرشن يمزألو مالتيو ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا 27 قرش النادوي 35 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 735 قرشن يمزألو مالتيو قاتيلا نريو ناي انجليز باوند ستارلينج يكون ناي انجليز باوند ستارلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 298 قرش نادوي 36 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند ستارلينج 19836 قرش يمزألو باوند بناي وقاقن بانكي كلتا 111 قرش نادوي 74 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 21 174 قرشن يمزألو باوند بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا كلتا 206 قرش نادوي 51 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 26 51 قرشن يمزألو مالتيو اسكاب حزي كنريو زانحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو قاتيلا نريا خعني ناي عرب هاجرات يكون ادمنا ناي عرب هاجر مسقارنا لايك زيغوركم لايك شير زيغوركم شير سبسكرايب زيغوركم ون سبسكرايب እናግበርኩም ተኣላኣሉ ካብ ናይ ዓረብ ሃገር ኣዲምና ንሪኦ እታ ብዓለምና ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ተሰሪዓ ትርከብ ብኽባር እተሸርፍ ናይ ኩዌት ዲናር ይኸውን ናይ ኩዌት ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ንግዲ ባንኪ 484 ቅርሺ ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ 100 ናይ ኩዌት ዲናር 48460 ይመጸሎ ማለት እዩ ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 500 قرش الندوي 74 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 574 قرش مسألة ناي كويت دينار بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا 610 قرش الندوي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 610 قرشن يمسألة مالتيو دق عبيتو واي معري قاتيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 41 قرش الندوي 4 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 41 شحن 4 قرش يمصلو يونايتد عرب امريت درهم بناي اواش بانكي 43 قرش الندوي 55 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 43 شحن 55 قرش كشرف وعيللو يونايتد عرب امريت درهم بناي اواش بانك 44 قرش نادوي 10 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 44 شحن 10 قرش يمصلو ناي دبي درهم بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا 51 قرش نادوي 82 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 51 شحن 82 قرش يمصلو مالتيو بمقصال نريو ناي سعودي عرب ريال يكون ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرش نادوي 41 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 4 شحن 41 قرشن يمصلو ناي سعودي عرب ريال بناي اواش بانك 43 قرش نادوي 55 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 43 شحن 55 قرش يمصلو ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت ويكعا بحاولا 50 قرش نادوي 75 سنتيمن كشرف كلو شحنا سعودي عرب ريال 50 شحن 75 قرش يمصلو مالتيو قاتيلنا نريو ناي اومان ريال يكون እንግዲህ ክብራት ሕዋቴ سعود عرب تركو ደቂ ዓበይቲ ወይ ክንደይ ትሕውል ወለኹም እስኪ በትክክል ማለት እዩ كندزي بخندزي حاولنا كي وسطكم كي قنسكم تخكلنا حابريتا أكومنت صحفولنا إخوان مالتي كبرات حواتي قاتيلنا نريو ناي أومان ريالي كون ناي أومان ريال بناي إثيوبيا بلاك ماركت في كعام بحاولا 493 قرش نادوي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أومان ريال 49 شحن 370
ይመጸሎ ማለት እዩ ብምቕጻል ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ይኸውን ናይ ጆርዳን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ 268 ቅርሺ ነጥቢ 40 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ጆርዳን ዲናር 26840 ይመጸሎ ማለት እዩ ቀጺልና ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር ይኸውን ናይ ባህሬን ዲናር ብናይ ኢትዮጵያ ብላክ ማርኬት ወይ ከዓ በሐዋላ 503 ቅርሺ ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሽረፍ ከሎ 100 ናይ ባህሬን ዲናር 50360 ይመጸሎ ናይ ሎማዓንቲ ጥሪ 24 ወይ ከዓ ዕለተ ሰንበት ጃን ፌብሩዋሪ 1 ከምዚ ክሽረፍ ውዒለሎ እስካዕ ቪድዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ ሓሳብ ሬትኹም እውን ኣብ ኮሜንት ጻሓፉልኝ እና ደጋዕ ቤት ወይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ ዚኣት መስል ነራ ሰሰናዩ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ ኣይትሕመቁ ብዛዕባ ዓድና ኮይኑ ወንሄ ደሞ ክራት ሓቲ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ፍቅሪ يوردلنا እውነት ኩል ነገር በሰላም ክፍታሕ ከሎ እንበር በኃይል ዝመጽእ ነገር ስለዘይለ አምላክ ሰላም ይወርደልና ናው ልብ የሚመልሰም እና ብጣዕሚ ይስፈትወኩም እንዘ ኸብረኩምን ባይ ባይ